منتجنا هيوفر في ميزانية البيت، منتجنا هيبقى مشروع لابني او بنتي اللي متخرج ولسه ما اشتغلش، منتجنا هيبقى استثمار كبير. اهلا بيكم مع مهندس كيميائي ايمن كريم في اولى حلقات كيف تبدأ مشروعك. موضوع حلقة النهارده هو الشمع. النهارده ان شاء الله هنعمل 1 لتر شامبو مضاد للقشرة ومنعم ومنظف للشعر، وده بيحتاج 3 مواد اساسية. المواد اللي قدامنا دول اللي بنسموهم المواد اللي لها قدرة على النظافة، والمادتين اللي قدامي دول المواد اللي لها قدرة على إزالة القشرة. أما المواد اللي قدام حضراتكم دول المسؤولين عن تحسين خواص الشامبو شكلا. يعني المواد المسؤولة عن النظافة هي التكسابون والكمبرلان سائل أصفر والبيتاين اللي هو البي بي 4. عشان أدوب التكسابون بحتاج 500 مللي مية، يبقى باخد 150 جرام من التكسابون بضيفهم ل 500 مللي ميه واقلب كويس، وفتره التقليب دي ما بتقلش عن نص ساعه او ساعه الا ربع. انا هضيف ال 150 جرام واقلب وارجع لكم تاني عشان وقت الفيديو. هنا ال 500 مللي ميه اللي مضاف فيهم 150 جرام من التكسابون، بتنك تقلب، وبتقلب مش بسرعه قوي عشان ما يعملكش رغوه تضايقك، دي نمره 1. لكن لازم تقلب كويس عشان ابدا اعمل الاضافات اللي بعد كده. ايه هي الاضافات اللي بعد كده؟ هي 1 الكمبرلان. هناخد 40 جرام من الكمبرلان وابدا اضيفهم. 40 جرام من الكمبرلان ماده لها قوة للنظافة وبتزود اللزوجة والقوام. بقلبها كويس جدا، وبعدين اروح اجيب 20 جرام من البيتاين واقلبهم برضو كويس جدا. زمن التقليب لغاية لما السائل يبقى متجانس قدامك. بعد كده الكميات دي انا وزنها ومظبطها. ده الاويل تريتي، والاويل تريتي بنسبة 1% عن 10 جرام. انا بضيف ال10 جرام هم، ايوه. والاويل تريتي مضاد للقشرة. بعد كده الزنك بيريتيون. الزنك بيريتيون هضيف منه 3 جرام، 3 من 10 اللي هي بقيمة 3 جرام. الزنك بيريتيون ده بيقوي بصيلات الشعر وبيمنع تساقطه طبعا، غير ان هو مضاد للقشرة. اقلب كويس كده. خلي بالكم يا جماعة، انا بالمجموعة 1 والمجموعة 2 انا كده عملت شامبو خطير جدا بيعالج مشاكل، ناقص اشوفه في الشكل اللي انا عاوزه. انا دي بقيت كمية المية اللي هتكمل لي ال 700 مللي مية، اللي بقيت ال 1000 مللي او ال 1000 جرام، سموها زي ما تسموها، ال 1000 جرام اللي هي المكونات اللي احنا بنضيفها. بضيف عليها 1 جرام من الإيديتا، والإيديتا دي المادة اللي بتمنع عسر المية. اهم حاجة عندي مركب اسمه البوليكواتيريوم. البوليكواتيريوم ده منعم للشعر، والبوليكواتيريوم ده خطير جدا لانه بيعالج الاثار السلبيه اللي بيسببها التكسابون، خاصه في حاله تكرار استخدام الشامبو في اليوم اكتر من مره. البوليكواتيريوم ده بضيفه بنسبه 2% اللي هم 20 جرام، بس مشكلتهم في الاذابه. فانا بروح بجيب ملح الليمون. ملح الليمون ده له وظيفتين، انه بيظبط لي البي اتش وبيدوب البوليكواتيريوم. هاخد 2 جرام من ملح الليمون وادوبهم في شويه ميه واقلبهم كويس جدا لغايه لما يدوبوا، وبعدين اضيف ال 20 جرام من البوليكواتيريوم. هنا البوليكواتيريوم هيدوب كويس جدا بسبب ملح الليمون. ادي ال 20 جرام من البوليكواتيريوم واقلبهم كويس. مهمه النقطه اللي هقول لكم عليها دي بقى،
ان انا اضيفهم بسرعه للخليط تكسبون بتاين كيمبرلان اللي هو الخليط اللي انا مجهزه اصلا. اضيفهم بسرعه عشان ما يحصلش تجمعات ويبقى عيب في الشامبو، وارجع اقلب كويس جدا جدا جدا. بعد كده هضيف المحسنات. الجليسرين بنسبه 1% اللي هم 10 جرام. بعد كده السيتول بديل جوز الهند وهو ماده منعمه، هضيف منه السيتول هضيف منه 10 جرام برضو اللي هو بنسبه 1%. وارجع اضيف المنتول. المنتول ده ماده منعشه لفروه الراس، ماده منعمه للشعر. المنتول ده له رائحه النعناع. المنتول ده اصله كريستال، بجيب منه 5 جرام وبدوبه في 4 اضعافه من الكحول، يعني في حوالي 20 جرام من الكحول الايثيلي. انا عملت كده فعلا وجبت المنتول بريحته الجميله جدا، وهضيف منه ال5 جرام اللي دايبين في الكحول الايثيلي ده. تمام، هو ما دابش كويس قوي، هيدوب دلوقتي هنا لما اقلب كويس. بعد كده يا جماعه محسنات. المحسنات يعني انا خايف على المنتج بتاعي ده ان يحصل له تعفن لو اتركن عندي، بضيف حاجه اسمها بنزوات الصوديوم. بضيف منها 1 جرام 2 جرام، كميات صغيره جدا، واقلب كويس قوي. ماده حافظه. بعد كده بنسبه 1% بضيف المصدف ده اللي بيخلي الشامبو لونه لؤلؤي او كريمي. فعلا انا خدت ال10 جرام من المصدف وبقلب كويس جدا جدا جدا. خلاص يا جماعه، انا كل اللي باقي لي ان انا اروح اجيب العطر. انا جايب عطر دوف ريحته قويه جدا، هضيف منه كميه صغيره ولتكن 5 جرام. وانا مش هستخدم لون، لكن لو حضرتك عاوزه تستخدمي لون فانت ممكن يبقى عندك لون وتبداي تضيفيه. انا القوام انا شايفه كويس، لكن انا عاوزه احسن من كده. بروح اجيب حد اسمه ملح كلوريد الصوديوم. ملح كلوريد الصوديوم ده ماده بتعمل على تخانه ولزوجه المنتج. بدوب شويه ملح وليكن 10 جرام في ميه واضيفهم. ده هيزود لي اللزوجه بتاعه المنتج بتاعي. وبقيت كمية المية أنا هضيفها كمان عشان يبقى ال1000 لتر بتاعي ال1000 ملي اللي هو اللتر كامل قدام حضراتكم. الله، بقى قوامه فعلا جميل. الريحة ريحة النعناع على ريحة الدوف، الدنيا كلها جميلة. لو حضراتكم شفتوا معايا القوام ممتاز جدا، الريحة ممتازة جدا. آخر حاجة واحنا شغالين بنروح نجيب ورقة الPH. إذا طلعت الورقة زي ما هي او لونها اتغير حاجه بسيطه، معناها انها تبقى من 5.5 ل6، وده المطلوب. وده فعلا اللي حصل معايا، ان اللون اتغير حاجه بسيطه. لو جيتوا تقارنوها بالارقام اللي هنا هتلاقيها مكتوبه 5 او 5 وشويه، وهو ده المطلوب، ان هي تبقى 5.5 او 6 على اقصى تقدير. بعد كده اخر خطوه ان احنا هنروح نعبي المنتج الجميل اللي احنا طلعناه ده، هنروح نعبيه في البيت او في المشروع الصغير او في المشروع الكبير. اللي بقى لنا دلوقتي ان احنا نعبي المنتج اللي احنا عملناه. احنا عملنا لتر، ممكن يكونوا 100 لتر، ممكن يكونوا 1000 لتر. خلي بالكم، احنا عملنا لتر كنا بناخد مثلا 150 جرام تكسبون. لو حبينا نعمل 10 لتر يعني ضربنا الواحد في 10، يبقى نضرب كل نسبة من مكونات الشامبو في 10، يبقى ال 150 في 10 ب 1500، يعني كيلو ونص تكسبون. طب لو عملنا 100 لتر وهكذا نضرب في 100 يبقى 15000، يعني 15 كيلو وهكذا. المنتج اللي احنا طلعناه عايزين نعبيه، هنعبيه في البيت. هنجيب ازازه بلاستيك عبوه نضيفه كده نعبيه فيها ونبدا نستعمله بيها. اما لو كان مشروع صغير ابني عامله يبدا بيه حياته، هيروح يجيب مكنه لحام بلاستيك ورولات بلاستيك ويبدا يعمل اللحام بمكنه اللحام دي. مكنه اللحام موجوده في اماكن كتير جدا، في السبتيه، في القاهره مثلا، وفي كل حته في جمهوريه مصر العربيه. تواصلوا معايا للي عاوز يشتري وانا هوصله في حسب مكانه، انا اقول له هيشتري منين. اما لو كان مشروع استثماري كبير فبنحتاج مكن اكبر شويه بيشتغل باوتوماتيك، حاجات كده ظريفه قوي واسعاره مش غاليه قوي. في من المنتج ده سوري وفي منه مصري وفي منه طبعا الماني وانجليزي. برضو اي تواصل معايا لاي حد، انا معاكم على طول لغايه لما توصل انت تجيب منين وتجيب باحسن سعر. اتمنى لو الحلقه عجبتكم المجهود الكبير اللي احنا بذلناه عشان نوصل المعلومات دي لحضراتكم. تعملوا لايك واشتراك في القناه عشان نوصل لما نرجو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.